بتضبيهم، بتحطيهم على التفخيته، بتعملي فيهم شيء؟ بدفيهم، بغذيهم وهيك بكبرهم وبهتم بعد فيهم. ممكن يكبروا، بعد ممكن ايه بيكبروا. بيكبروا. بتحسي انه عم تظهري مع حدا هلا ولا لا؟ بدي اعرف بس عمين. عم شو؟ عم قول عم تظهري مع حدا، يعني عم عندك حدا بحياتك ولا رواق؟ ما كلهم enfants بيطلعوا لي، fils de maman ومامي ومامي. ايه. فخلي المامي تردعهم، هون بدهم رجال. ايه الله إلهي جعلني يتغذى عليك طباع الغابة إن شاء الله يا فاسق تنشح، بدك تكبري وتغذيان، الله لا يوفقك إن شاء الله. لعبة بعيونك ما خلصنا من أختك هيفا، شيكينا انتي لعبة في عيونك شو هالبنات هالأيام هيدي ولا تعدل ترد علي الهلواطة السافلة. الله إلهي يردك على نار جهنم ويحرقك إن شاء الله. روحي ولا رخانة ولا هذا بيتك انتي.